هذه الشيلة أهداها للخريج الدكتور عماد محمد سقام بمناسبة تخرجه من كلية الطب، وهي مقدمة من المملكة العربية السعودية من الدكتور أبو غيث سليمان وولده غيث، كما هي من والد الخريج محمد سقام ومن أخوه أحمد محمد سقام ومن خاله إبراهيم أبو ضربة. ألف ألف مبروك للدكتور عماد ومزيدا من التفوق والنجاح الدائم. كتب كلمات الشاعر أبو عمار الغولي، ألحان وأداء أبو شامخ الخارفي. تم تسجيل والمكساج في استديو تمام تحت إشراف المايسترو خليل العسلي. العلم نور وناتج العلم موثور، يوم التخرج فيه نجني ثماره، فيه النجاح يخلي القلب مسرور، يعانق الخريج بعد انتظاره، يعانق الخريج بعد انتظاره. بعد التعب والجهد والبذل مجبور، قلب المثابر ينتعش بالإدارة. العلم نور وناتج العلم ماثور، يوم التخرج فيه نجني ثماره، فيه النجاح يخلي القلب مسرور، يعانق الخريج بعد انتظاره. بعد التعب والجهد والبذل مجبور، قلبي المثابر ينتعش بالإثارة. مبروك يا دكتور عماد كل دكتور، من نخبة الإبداع وأهل المهارة. مبروك حفلك بالتخرج على الفور، نرفع تهانينا على كل حارة. ننثر لكم من خلص الورد وزهور، الفل جودة حسب ذوق اختياره. إكليل وردي بس شاعر وجمهور، وإنشاد في لحن التعدى الصدارة. يشارك البهجة مع كل دكتور، نال التخرج واثبتوا للجدارة. نخبة أطباء مثل ما كتلة النور، تزيل عن ماضي الجهالة غبارة، تبذل لهذا الشعب من عذب الشعور، روح العطا فيها شديد العسارة. العلم نور وناتج العلم ماثور، يوم التخرج فيه نجني ثماره، فيه النجاح يخلي القلب مسرور، يعانق الخريج بعد انتظاره. بعد التعب والجهد والبذل مجبور، قلبي المثابر ينتعش بالإثارة. مبروك يا دكتور عماد كل دكتور، من نخبة الإبداع وأهل المهارة. مبروك حفلك بالتخرج على الفور، نرفع تهانينا على كل حارة. ننثر لكم من خلص الورد وزهور، الفل جودة حسب ذوق اختياره. إكليل وردي بس شاعر وجمهور، وإنشاد في لحن التعدى الصدارة. يشارك البهجة مع كل دكتور، نال التخرج واثبتوا للجدارة. نخبة أطباء مثل ما كتلة النور، تزيل عن ماضي الجهالة غبارة، تبذل لهذا الشعب من عذب الشعور، روح العطا فيها شديد العسارة، روح العطا فيها شديد العسارة.